السلام عليكم وأهلا بكم. هنتكلم النهاردة عن موضوع وهو إنشاء أول محطة نووية في الضبعة. الخبر الأهم اللي هنتكلم عنه إن في شركات مصرية كبيرة هتشارك في تنفيذ المفاعل، وده موضوع مهم جدا. هنعرف كل تفاصيل المشروع وإيه هي الاستفادة اللي هتعود على مصر من تنفيذه. يلا نشوف الموضوع بالكامل. الحقيقة مشروع مفاعل نووي بالضبع واحد من مشاريع ضخمة عجزت كل الحكومات السابقة عن إنها تنفذه أو تاخد خطوة فيه، ودلوقتي خلاص المشروع بيتنفذ. بدون مبالغة مصر في الوقت الحالي أصبح عندها الإرادة والقدرة على تنفيذ أي مشروع ضخم مهما كان حجمه أو تكلفته. بعض الناس المحبطة اللي احنا عارفينهم يقولوا لك طيب وإيه هو الجديد؟ يعني محطة نووية دي أصلا كانت فكرة قديمة. جميل، دي فعلا فكرة قديمة لكن كل الحكومات السابقة عجزت عن تنفيذه، فأكيد تنفيذها دلوقتي شيء بيتحسب للناس اللي شغالة حاليا. خليني أقول لحضراتكم أول فكرة لإنشاء مفاعل نووي ظهرت في فترة عبد الناصر، وكانت عبارة عن مفاوضات لكن كانت بدون نتيجة. بعد حرب 73 كان في محاولات لإنشاء مفاعل نووي في منطقة سيدي كرير، لكن الموضوع ما كملش. في عام 83 تم اقتراح مناقصة لتنفيذ المشروع، وبسبب انفجار مفاعل اللي كان سنة 86 والحكومة المصرية قلقت وتراجعت عن مشروع وبطلت تكمل فيه أو تفكر حتى فيه. طيب في 2007 اقترحت حكومة مبارك تنفيذ المشروع في الضبعة، لكن بدون أي خطوات فعلية لغاية ما جه قرار الإنشاء والبدء الفعلي في تنفيذ المشروع، وده كان عن طريق الرئيس السيسي. أول خطوة كانت تخصيص 2300 فدان اتعمل فيهم تجميع عمراني سكني متكامل في منطقة آمنة، وده لأهالي الضبعة واللي عاملين في المحطة، وتم تزويد المكان بكل الخدمات والمرافق. أما الخطوات اللي بعد كده واللي بتشتغل فيها دلوقتي هو بدء أعمال إنشاء المفاعل نفسه. خلاص تم حفر قواعد الأساس للمباني الرئيسية المخصصة للمفاعل، واللي بتدخل ضمن وحدة الطاقة رقم واحد في محطة الطاقة النووية. معنى كده إن في مفاعلات تانية هيتم إنشائها بإجمالي عدد 4 مفاعلات. والشركات المنفذة للمشروع اللي بتنفذ هو تحالف مصري روسي بيمثل الجانب المصري، شركات عملاقة وحاليا متواجدة بالمحطة. طبعا الموجودين في المحطة 1000 عامل ما بين مصري وروسي، وبنهاية عام 2022 هيوصل إجمالي العاملين ل 5000 عامل. ومن المتوقع إن المشروع بعد تشغيله هيوفر 30,000 فرصة عمل، هيكون 70% منها عمال مصريين. هتكتسب طبعا خبرات كبيرة لأول مرة في قطاع مهم جدا وهو الطاقة النووية. بالنسبة للشركات المصرية اللي شغالة في المشروع، فعال كبير زي أوراسكوم وبتروجيت وحسن علام والمقاولين وشركة السويدي. ده غير عدد كبير من مصانع الحديد وشركات المقاولات والاتصالات والأعمال المدنية، واللي بتوفر فرصة عمل غير مباشرة لآلاف العمال. وكل ده غير العمالة اللي داخل المحطة نفسها. كل ده جميل، لكن في خبر تاني أهم. شركة بتروجيت قدمت عرض تنفيذ حائط المفاعل، وده كان مقرر تنفيذه عن طريق شركة روسية في السابق. يعني شركة روسية هي اللي كانت هتقدم المشروع وكانت هتنفذ حائط المفاعل، لكن طبعا شركة بتروجيت هي اللي قامت بالعرض ده. معنى إن شركة مصرية تنفذ ده عبارة عن جزء من استراتيجية الدولة حاليا بتسارع جميع المشاريع الضخمة، ولأنها تعتمد على نسبة كبيرة من المكون المحلي. أكيد في رغبة لنقل الخبرات الروسية في القطاع النووي لمصر، وده شيء مهم جدا لأن محطة بالحجم والأهمية دي هيكون عمرها على الأقل تقدير 60 سنة. هتحتاج في الفترة دي تطوير وصيانة ومصاريف كتيرة، فأكيد مهم جدا نقل الخبرات والاعتماد على المكون المحلي بالنسبة لمواصفات المحطة النووية. فهتكون كالتالي: أول المحطة من الجيل الثالث، يعني أولا المحطة من الجيل الثالث وده أحدث جيل بالمحطة النووية، واللي هيتبع أعلى مواصفات بالأمان في العالم. من ضمن مميزات محطة الجيل إنها تستخدم نظام تبريد بيكون أقل تكلفة وأقل في إدارة الطاقة، بعكس المحطات اللي من النوع الأقدم اللي بتستخدم برجين تبريد لكل مفاعل. فهنا هيكون تبريد واحد لكل مفاعل، فأنت بكده بتوفر تكلفة كبيرة جدا على وعشرات السنين اللي جاية. لو بصينا على المحطات هتلاقيها بتتكون من 4 مفاعلات،
كل مفاعل هيكون قدرته 1200 ميجا وات، يعني بإجمالي قدرة المحطة هيكون 4800 ميجا وات. المحطة هيتم إدارتها بشكل إلكتروني، وهتكون تأمينها من أي تسريبات إشعاعية بسبب الزلازل والأعاصير والفيضانات، أو حتى باصطدام طائرة سرعتها 150 متر في الثانية. بالنسبة للموضوعات اللي بيقلق منها البعض وهو الإشعاعات النووية، أكيد نتيجة عملية تشغيل المفاعل هيكون فيها نفايات مشعة. النفايات دي هتكون كالتالي: 98% من النفايات بتكون مواد خفيفة بتكون سهل التخلص منها. المشكلة بتكون في 2% بس من النفايات، ودي بتكون مواد معقدة بيتم وضعها في حاويات وبيتم التخلص منها بطريقة آمنة عن طريق الخبراء. فما فيش أي قلق من الموضوع ده. آخر وأهم جزء في الفيديو هو إحنا هنستفيد إيه من المفاعل النووي. بعض الناس هتقول لك ما إحنا عندنا فائض في الكهرباء، ليه هنعمل مفاعل نووي؟ ببساطة لو لاحظت الموقع المفاعل هتعرف مدى أهميته. المفاعل موجود في موقعة الضبعة، وده منطقة حدودية على السواحل الشمالية، فلما تضيف قدرات جديدة في موقع زي ده فأنت أكيد هتوفر احتياجات للتصدير متزايدا في طبعا المستقبل. بنفس الشيء المنطقة الشمالية دي مكان قريب من أوروبا، وبالتالي ممكن تكون نقطة تصدير الطاقة فيما بعد. وأنت بالفعل عندك عقود كتيرة لتصدير الكهرباء، ومنها طبعا قبرص ومنها اليونان، وده معناه إن قبرص واليونان هيكونوا مجرد محطة لنقل الطاقة لأوروبا. هتقولي هي أوروبا بتعاني من أزمة طاقة؟ أيوة طبعا بتعاني من أزمة طاقة، وبتعاني كمان من أزمة كبيرة في الطاقة. وما تنساش إن الطلب العالمي على الكهرباء أصبح متزايد بشكل كبير جدا عن الأول. الأرقام بتقول إن السنين اللي جاية يا جماعة هيحصل تحول كبير جدا، وهيتم التخلي تدريجيا عن البنزين. بنزين مش طاقة نظيفة، يعني بتأثر على الجو، زي مثلا الكهرباء كبديل الوقود سواء السيارات أو المصانع. والسبب في كده هو انتشار التلوث. يعني خلاصة الكلام هيتم تبديل البنزين بالطاقة الكهربائية طبعا كبديل لوقود السيارات والمصانع، والسبب في كده هو انتشار التلوث واللي أدى مؤخرا لزيادة الاحتباس الحراري، وده موضوع بيهدد بكوارث طبيعية وبيؤدي لذوبان الجليد، وبالتالي ارتفاع منسوب البحر. شفنا الكلام ده كان مؤخرا. كمان في ما ننساش ان الكهرباء الفترة اللي جاية هتخدم مشاريع عملاقة في مصر، زي مثلا مشروع انتاج الهيدروجين الاخضر، وده مشروع بيحتاج لقدرات عالية من الكهرباء لانتاجه. مصر ناوية تتوسع، وبالتالي هتحتاج لقدرات اكبر في الكهرباء، والاهم من كل ده انه هيحصل زيادة في تدفق الناتج المحلي لمصر، يعني مصدر كبير للدخل القومي. خليني اقول لك ان مثلا بلد زي امريكا محطاتها النووية بتدخل عائدات من 40 ل 50 مليار دولار سنويا، غير إنها بتوفر 100 ألف فرصة عمل مباشر. فموضوع المحطة أكيد مهم جدا، ده غير إن مصر هتكون دولة عندها بنية تحتية ونووية، وبالتالي هتنضم للاتفاقية النووية واللي بتكون لها تأثير مباشر على الاقتصاد العالمي. خلاصة محطة الضبعة خطوة عظيمة ومهمة، وهتنقل مصر نقلة كبيرة إن شاء الله الفترة اللي جاية. بالنسبة للموعد تشغيل المحطة هيكون خلال 5 سنين، هيليها ب6 شهور تشغيل باقي المحطات الأربعة. بالنسبة لتكلفة إنشاء المحطة تعالوا نشوف الموضوع هيكون عامل إزاي. مش هنعمل تعاقدات على موضوع إلا إذا كان بيمثل بالنسبة لنا فرصة حقيقية لا تتكرر. إحنا هناخد المحطة بتشتغل زي ما هي، تمام، يعني هناخدها بتشتغل زي فاتورة الكهرباء، ونبتدي ندفع اقساط بعد 5 سنين، وندفع على 25 سنة. هنا هنكون وصلنا لنهاية الفيديو، ويا ريت تكتبوا لنا بالتعليقات ايه هو رأيكم في مشروع محطة الضبعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.